السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بألف خير وسلام. النهاردة هنروح سوق الحمام ونصور هناك. انا عارف اتأخرت عليكم وبقالي كتير ما بنزلش، بس ايه غصب عننا. احنا كنا هنرفع عش من فوق، هنصور لكم حاجة واحنا نازلين. كنا هنرفع عش من فوق بس حصل ظروف بقى، ممكن نرفع 4 أيام ممكن ما نعملش حاجة خالص. فايه النهاردة الفيديو بتاعنا عن سوق الحمام. النهاردة هنروح الشيخ طه معايا ان شاء الله وهنصور فيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدوايس والسلخ، وهنا المقالب اللي هناك دي المقالب والسلخ والدوايس، دي الشكلات، واللي فوق دي ممكن تكون دوايس برضه، واللي تحت دي السلخ. جايبين سلاح كتير الحمد لله. احنا على سوق الحمام واحنا ماشيين في طريق المحور ارض المعارض. دمياط مشهوره بالمعارض. احنا رايحين سوق الحمام كده، نمشي يمين ونرجع لكم تاني تزورونا. احنا داخلين سوق الحمام اهو. تعالوا معانا، تعالوا معانا في السوق ده. بفصل كده مؤقت عم نخش. طبعا النهارده عند ايه ملك الخلطه بدمياط. ازيك يا حاج؟ تعال احسن خلطه هنا مع خلطه عم احمد. عايز ايه؟ تعال كده صور. ذرة بيضة تفاح ده 3 دي صور الخلطه بتاعت ملك الخلطه. صور بقى. بص صباح الفل. صباح القش. ارخص ذرة 8.5. ذرة طواجن 8.5 بتتباع ب10 عندنا انا وجوه. لو عايز اي حاجه هو الطواجن في نص السوق. صور كده طبعا مكاننا في السوق هنا. افصل بقى ونرجع لكم تاني في السوق. افصل طبعا ونرجع لكم تاني في السوق. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا ابراهيم؟ الزواجل دي زغالين؟ زواجل لا ريشة يا جدع. طيرنا عندك؟ معاهم ريشتين ولا معاهم ريشة؟ لسه عليهم ريشة. تمام. واشتغلوا. واللي عليهم ريشتين واشتغلوا. طيرنا عندك ولا حاجة؟ لا. عنده مشتري عندك؟ أنا 7 كيلو. الزواجل بتاعت واحد عندنا هنا في السوق الكلاب اهي. السلام عليكم. يا حالك يا ابني عامل ايه؟ الشرب من مشاهير السوق الحمام. بقول له ريح الجهاز. هم الاكل بتبقى نظيفه يا باشا. وعليكم. السلام عليكم. الاساسات معانا هنا في السوق، كله موجود في سوق دمياط. واحد يشتغل زارة شط قريبة ان شاء الله. السلام عليكم. حمد يمني ولا مش حمام اصلا؟ يمنيات؟ ده الجوز من دول بيعملوا كام؟ ده مش حمام ده يمني. كام؟ عندك امري ده مش يمني. إمري. ده الإمري بتاعنا كده. التصوير شغال. كله تمام يا عم عادي. دي السعودي يا صاحبي. ايه؟ بطوله دي السعودي. اللي جوه ده؟ دي اسمه سعودي. تمام. ودي عاده بطوله سعودي. تمام. دي العاده. السعودي من 250 ل 300. والعادي؟ العادي ب 150 ل 130. تمام. هو منه ابيض ومنه اللون ده المشمشي ده. تمام شكرا. صباح الفل. السلام عليكم. شغاشلة وياويات ان شاء الله. عيوني هنا في سوق الحمام، كله في سوق الحمام موجود.
السلام عليكم. ازيك يا حاج عامل ايه؟ لا عشان نعمل حته في السوق بقى. في السوق هتعمل لي نعمل واحده في السوق. عامل ايه؟ والله الحمد لله. الوقت الهزه انتشرت ليه اليومين دول؟ الهزه والروشه انتشرت. الهزه والروشه ديت من اسباب السالمونيلا وبرضه تمام. يعني بيجي المناعه اول ما يجي الجو بيصدر خط ابيض يعني يوم بيجي مناعه عن طريق السالمونيلا. طب انا كان طير عندي واحد حديد وصحه واحد حديد مره واحده. كده لما اروح منك 30 سنه. لكن 30 هو لا بنلاقي ب 14 معاك انا بتكلم كل اللي بتكلم فلوسك عليه. صح؟ لا انا ما كنتش شايف. ضرب ليه ما تعرفش وكان صحته كويسه يعني اللي هو صحته تعبان. دي بيكون ايه بقى؟ ديت قلت لك مشكلتها سالمونيلا وبعد كده ايه؟ بس بيتهيألي الفرد ده ما كانش عنده حاجه. يوم جاي ايه؟ الفرد كويس برضه. الفرد كويس؟ مش في سنه بس الاسهال ولا حاجه مش واخد بالك. ممكن على فكره اكسب اقل حاجه. اتفضل باشا. ممكن ياكل بس من تحت رجليه وهو رايق يسيب الكل. في حاجه ثانيه باذن الله ولا حاجه؟ يعني انا معاك اهو. طيب ماشي. بس حاجه على المكتب عايز السلام عليكم. الكاميرا طبعا بحس انها بتعلق عليها. النهارده مع عم تامر. بس هو فعلا انجليزي ده عم تامر. ان شاء الله. تعال اقرب كده. تعالى. مسود ان شاء الله عليك يا عم تامر. مصروفي تحت اهو. اخو اللي طار عندي، ده اللي طار عندي. ماشي. ده عامل كده؟ بعد ذلك ده الاحمر. طبعا من دلوقتي. هنجيب المساوي. ماشي يا عم تامر ربنا يبارك لك. النبيات والعود. على قطع اخوي. اخرهم خلص 80 زي العسل. اخرهم خلص 80. واحد بس. تعال. ايوه معايا عيون زق. اعمل له عم اعلان ترقص. العام 50 في 55. 55 سلك صح؟ سلك مكبس دي. تمام. تعمل لها كام العين؟ العلبة 20 جنيه. تمام. وده عيون بكوره العلبة 12 جنيه ونص. عيون الدكتورة ب 12 ونص. كام عين دي؟ كام عين؟ 25. 25 عين. اللهم صل على النبي. مش فيها قناطر؟ لا ما بعملش قناة. اشمعنى كله بقى؟ بيعمل كوبايات. كوبايات؟ كوبايات بيحط مآكل يعني. بيقلب المأكل على تمام. الحمام معاك حمام النهارده؟ يا حمام هو حلو ما شاء الله. ما شاء الله ضرب. الله ينور. كشكشة وكينجات. معايا حمام كينج. ما شاء الله. ذكر وانتاج. عاملين كام الجزر على بعض؟ عاملين 300. ما شاء الله. ربنا يبارك لك. ماشي يا عم المنتحر. ماشي يا حبيب قلبي. ماشي يا دارة. صباح الفل. سلام. تعال قشطة. السلام عليكم. عامل ايه بقى؟ الساقي 60. شوف سوق حمري ضحك ما شاء الله. كبس عليهم واحد طاروا ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا دار. شوية شباشب خشب على مزاج شباشب خشب. عشان نفرقع. بص هتبقى احلى صباح. انا جاي لك اصلا عشان واحد جاي لي هنجيب منه عين كده. ماشي ما شاء الله. لسه رجاله. لا عجبك. حبايبي رجاله. الزواج ده على احمر وليش وامريكانيات. ما عليك نظرات زغالية. خش على عمك يحيى دلوقتي. السلام عليكم. صباح الفل. ازازات جوز فوليات حبات الزر زيت هنا والاسود السوداء.
ان شاء الله. ليلى السود اليوم لقى السوق انتشر في السوق ان شاء الله. وعليكم. ما بتكلمش يا جدعان والله. اتكلم اهو. انا بتكلم. لا وعليكم. بقول لي الفحميات الخلايا دي شكلها انتهى. رز غير ريحاني غير ريحاني انا بعض ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. وعليكم ورحمة الله. خش بقى غير انتوا واقفين بالصوت عندك ايه؟ ماسك حمامه حلوه كده. عندك ايه؟ ماسك حمامه حلوه عشان تنزلنا عندك. مفيش عندي حاجه حلوه في السلاكه. لو عندي حاجه حلوه. لا يا عم لا يا عم كلها حلوه. ايوه ماشي يبقى كده ماشي. كلها حلوه نشوفك. نزلها بكره. قول ما بص اهو شوف حضنه ده زي ابنه والله. والله بشتري منه من زمان والله. ما تقفش هنا ليه؟ شوف كان الجو تعبان. نزلنا امتى؟ بكره الصبح بقى. بكره الصبح او النهارده بالله. طيب معاك الحاجات دي؟ معايا صور يا عم. كوكتيل؟ طيب دول زلايل دول ها؟ لا كبار. اعتقد جاي تقرب على اللي ارجع بقى طلع هاتهم تمام. ايوه هنحطها وجع دي. مش عايز حاجه؟ حبيبي حاجه. مع السلامه. سلام. صباحكم زي الفل. صباح القشطه. عشان ان شاء الله انا معيش محمود بس انا هحاول ايه. هفرجك على يوم الجمعه. الجمعه بالليل الساعه 8 ولا 7؟ 700 ان شاء الله. على الكام عشان اجيب على اليوتيوب مختار عبد الرازق. خلاص عبد الرازق. اه حاج عبد الرازق اللي مش لاقيه قلته ايه؟ عارف انت قلت الجزء الصفر بكام؟ 350. الجزء الصفر 350 والجزء لاتيني. الرز لاتيني يا عم. ايه؟ الرز لاتيني. رز لاتيني. نوعهم رز لاتين؟ لاتيني. رز لاتيني عين حمراء. بس ما يفهمش العصفور بتاعهم. ما انت طالما هتصور عصافير انواع واحده. وده بقى ايه؟ ده تركي. الصلاليات انا عارفهم. دول الصلاليات انت عارفهم. انا عارفهم دول. البينو. المهم يحرقني في ام العصافير. هو الصلالة البينو. تمام. هتعوز حاجه؟ قشطه. لا ان شاء الله. هو الزواج هنا ان شاء الله. وقت الزواج السوق مليان كل الحمام اللي انت عاوزه ان شاء الله. بس على الناس. صباح الفل. عصافير وفراخ كله في سوق الحمام. صباح الفل يا رجاله. ان شاء الله ربنا يبارك لكم. كده تكون حلقتنا انتهت. لو انت اول مره تشوفنا على قناه اليوتيوب فاتمنى ان تشترك في القناه بتاعتنا وتضغط زر الجرس عشان الجرس ده بتاع الاشتراك. تشترك وتضغط زر الجرس وتضغط لايك وعشان الفيديو على ناس تشوفه. لو شفت حد في السوق او شفت انك ظهرت في السوق اعمل شير للقناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.